دابا. وما لاحظتيش بلا راه وركوا شوية على بيضاوه مؤخرا؟ ما لاحظتيش؟ بزاف. انا بلا بعدا وركوا في علينا؟ كازا وليت كنلقى stress، surtout فاش رجعت dernièrement. لا لا لا، انا غنجبد لك الموضوع ديال ال foot. الا لاحظتي بلا، انا شوف، سبحان الله، كتكون شي بلاصة وتجبد شي حاجه. مؤخرا هاد الاعوام الاخرى تكاو على الرجاء وقالوا حكا بودريقه راه جاب بزاف، دار les litiges، غرقها الملاير، كتسالى الملاير. en parallèle الوداد كانت مزيانه، لا لاحظتي؟ donc ما كانش كتبان ديك نظرية المؤامره، وكانوا محرشين الجمهور ديال الوداد على الرجاء، نتوما بكايه، نتوما هادو. هاد العام بان بالله هذاك الشيء بصح، surtout ملي حيد النصيري اللي كان زامط ليا عباد الله، بان بالله كاينه مؤامرة ضد فرق الدار البيضاء، وبالله c'est vrai. الخريطة ديال كره القدم المغربية بغاو يبدلوها بزز. ولكن هاد الناس تناساو ان جمهور الدار البيضاء، الدار البيضاء هي دوله، هناك الدار البيضاء وهناك المغرب، بغينا ولا كرهنا. زعما c'est pas moi qui le dis، mais c'est زعما c'est حقائق ملموسه، économiquement parlant، sur tous les plans، كاين الدار البيضاء والاخرون. du coup باش نعاودو نرجعو ما نهربوش على ال sujet، واش حقرتو بيضاوه؟ ما تحقروش بيضاوه، بيضاوه دراوش ظريفين. ولكن ملي كنشوفوا بين الامور يمكن فيها لبس، يمكن فيها شي حاجة ماشي تال ملي غادي يكون عندنا اليقين بلا on est attaqué وبلا الدار البيضاء بغات تهمش كرويا واجتماعيا الى اخره، راه يفاجئوكم كازاوا، عاودني منكم والله العلي العظيم. و surtout داك البيدق ديال المالكي، شي داك البيدق ديال المالكي اللي ولا كيتقاس بزاف على الرجاء، مرة كيضرب tenue ديال الوداد، مرة كيضرب tenue ديال الرجاء، مرة كيضرب tenue ديال les FAR، ومرة مرة بشوية بشوية تيبدا يقول لي انا غنشد الرجاء، كيقولوا كيتخسر هانيه وغنشدوها وتخسر، وشوية تيقول لها تا مالكم حكا هادي، شوية يدور الوداديين وجمع راسك.